السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال l'introduction à l'étude de droit semestre 1 الخاصة بالباشلور بكالوريوس فيليير ايكونومي جيستيون. وسي بالنسبة للإتيديون اللي كيقراو l'introduction à l'étude de droit سواء في l'EST سواء في l'ENCG. Donc la séance de l'IOMA ou la partie de l'IOMA, c'est la partie numéro 4. Donc la partie Inch'Allah. Donc on va parler sur les différentes disciplines juridiques. Les différentes disciplines juridiques. Donc on va différentes disciplines juridiques. Différentes disciplines juridiques. Donc, on a déjà expliqué le droit positif. Donc, droit positif, comme droit positif. Alors, il est divisé en deux grandes catégories. Donc, droit privé, قانون خاص، وقالقاو droit public القانون العام. دونك نقسمو هادوما لي ديفيرون ديسيبلين ديال الدروا بوزيتيف اوسي كيتسموا لي بلوراليتي دي ديسيبلين دو دروا، يعني دوك لي ديسيبلين. دونك ملي كيقول لكم الدروا شنو هما لي ديسيبلين ديالو، تو سامبلومون لو دروا فيه دو ديسيبلين، في دروا بريفي اي دروا بوبليك. دونك دروا بريفي اي دروا بوبليك. دونك نحاولوا نعطيو ديفينيسيون ديال كل واحد فيهم. يعني دروا بريفي شنو كيعني، و دروا بوبليك شنو كيعني. دروا بريفي التعريف ديالو ديفينيسيون ديالو ديال دروا بريفي، définition ديال droit privé. Donc droit privé, définition ديالها هو l'ensemble دي droit. يعني كنتكلموا على droit نبدا نتكلموا على les règles juridiques qui régissent les rapports entre personnes. Entre personnes يعني يقدروا يكونوا physique ou moral dans une société. Donc هذا هو définition ديال droit privé. Donc droit privé هو l'ensemble des règles juridiques ولا l'ensemble des droits اللي كيتحكموا ولا كينظموا دوك لي رابور، دوك العلاقات اللي كتجمع entre les personnes في واحد لا سوسيتي. هنا كنتكلموا على لي بيرسون بريفي، يعني ما كندخلوش الدوله، يعني اشخاص عاديين. دونك باغ كونطخ ان droit privé droit public définition ديالها. دونك droit public il régit le fonctionnement des institutions et des administrations publiques dans leurs relations réciproques ou dans celles qui les liennent avec les citoyens. droit public
هما هادوك لونسومبل دي دغوا، لونسومبل دي ريغل جيريديك. ولكن هاد لي ريغل جيريديكس ماشي هي اللي كتنظم ولا كتحكم على العلاقات اللي كاينين اونتر لي بيرسون في المجتمع، حنا الناس بيناتنا. نو، هي مجموعه من لي دغوا ولا لي ريغل جيريديك كي ريجيس. شنو ريجيس كوا؟ ريجيس لي فونكسيونمون دي انستيتيسيون اي دي ادمينستراسيون بوبليك، يعني هي اللي كتحكم وتنظم التنظيم ولا كيفاش كيتمشاو المؤسسات ديال الدوله. يعني اي مؤسسه ديال الدوله كما كانت البرلمان، لي مينيستر، الحكومه، الجماعات المحليه اكسيتيرا، التنظيم ديالها كاين في الدغوا بوبليك. دونك تنظم دابا الدغوا بوبليك كيكون فيه دوك الاحكام ولا لي ريغل جيريديك اللي كينظموا المؤسسات ديال الدوله، وايضا العلاقات ديالهم الريسيبروك، يعني العلاقات اللي كيجمع بين المؤسسات ديال الدوله. مثلا العلاقه ديال الحكومه مع البرلمان، علاقه ديال الحكومه مع الجماعات المحليه، علاقه الجمعيات المحليه مع البرلمان، يعني ريسيبروك. اي اوسي لو ريلاسيون افيك لي سيتويان. الدغوا بوبليك كيكون فيه مجموعه من لي دغوا ولا لي ريغل جيريديك اللي كينظموا دوك العلاقات اللي كتجمع بين مؤسسات الدوله بيناتها والتنظيم ديالها، اي اوسي العلاقات اللي كتجمع بين الدوله والمؤسسات ديالها مع المواطنين. دونك هذا هو التعريف ديالهم. باش تفرقوا بيناتهم، دغوا بريفي كيكونوا فيه غير لي ريغل جيريديك اللي كتنظم العلاقات بين الناس العاديين هكا. دغوا بوبليك كيكونوا فيه دوك لي ريغل جيريديك اللي كينظموا العلاقات بين المؤسسات ديال الدوله فين بيناتهم وعلاقتهم مع المواطنين. دونك هذا سميتو. دونك غنشوفوا دابا ناخذوا كل واحد فيهم. دابا نشوفوا لوبجي. شفنا دابا الديفينيسيون لوبجي. نبداو بدغوا بريفي. شنو هو لوبجي ديالو؟ دغوا بريفي هو لوبجي ديالو هو غولاسيون دي بيرسون بريفي اونتر اي. هو كينظم لينا غير العلاقات بين الناس العاديين اونتر اي. بالنسبه لوبجي ديال الدغوا بوبليك هو كينظم لورغانيزاسيون، تنظيم، اورغانيزاسيون اي فونكسيونمون دي بوفوار بوبليك. يعني كنقولوا بوفوار بوبليك يعني كنهضروا على الدوله والمؤسسات ديالها، دغوا بوبليك. دونك اوسي relation du pouvoir public. On a dit pouvoir public, يعني الدولة المؤسسات ديالها avec les personnes privées، يعني مع الناس العاديين حنا المواطنين، personnes privées. d'accord. نشوفوا دابا لو بوت، الهدف، لو بوت، لوبجيكتيف. لوبجيكتيف ديال الدغوا بريفي هذا الاول هو satisfaction des intérêts privés. الهدف ديالو انه يساتيسفي المصالح الفرديه. اما بالنسبه لو بوت ديال droit public اللي هو satisfaction des intérêts de l'intérêt général. الهدف ديال الدغوا بوبليك هو المصلحه العامه، انتيغي جينيرال. داكوغ. نكملوا هنا نشوفوا الكاركتير ديال كل واحد. الدغوا بريفي هو سوفون سوبليتيف، هو شي حاجه اللي هي اوبليغاتوار. سوبليتيف هي غير سوبليتيف، هو شي حاجه اللي ماشي شي حاجه مكمله، غير مكمل، ماشي مفروض علينا، سيبليتيف. باغ كونطخ الكاركتير ديال دروا بوبليك هذا امبيراتيف، يعني مفروض، امبيراتيف. دونك هنا دابا شرحت لكم لي ديسيبلين ديال الدروا، قلنا فيهم جوج، دروا بريفي اي دروا بوبليك. قلنا الدروا بريفي هو داك
القوانين ولا القواعد لي ريغل جيريديك اللي كينظموا العلاقات بين الناس. باغ كونطخ الدغوا بيبليك هو دوك لي ريغل ولا هادوك القوانين اللي كينظموا اللي كيديروا لورغانيزاسيون والفونكسيونمون ديال لي انستيتيون لي زادمينستراسيون بيبليك، اوسي اللي كينظموا ديك الغولاسيون بين لي زادمينستراسيون بيبليك بيناتهم و لي زادمينستراسيون بيبليك مع المواطنين مع لي سيتويان. قلنا اوسي بان الدغوا بريفي عنده انتيري ديالو ولا ساتيسفاكسيون دي انتيري بريفي. باغ كونطخ ان الدغوا بيبليك ساتيسفاكسيون دو لانتيري جينيرال. قلنا الكاركتير الدغوا بيبليك امبيراتيف مفروض، الدغوا بريفي اللي هي شي حاجه سيبليتيف مكمله. دونك جيسبر انكم استفدتوا من هاد لابارتي هذا. ان شاء الله البارتي الجايه نشرح لكم شنو هما لي ديفيرون كومبوزونت ديال كل واحد، يعني لي ديفيرونت برونش اللي كاينين في كل واحد. شنو هما لي برونش اللي كاينين في الدغوا بيبليك، شنو هما لي برونش اللي كاينين في الدغوا بريفي. دونك جيسبر انكم استفدتوا. او